المساجد منارات الهدى في الأرض لبني البشر، ومن أبرز المؤسسات التي تحفظ للأمة الإسلامية تاريخها الماضي وتربطه بواقعها الحاضر، ويكفيها شرفا ومنزلة أن الله سبحانه وتعالى أضافها إلى نفسه وذاته العلية ليكتسب بناؤها وعمارها عظيم ثناء الله عليهم. قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ولا يخفى ما للمساجد من أثر في تربية أفراد المجتمع الإسلامي على مكارم الأخلاق وسلامة السلوك، وإصلاح ما يطرأ على حياة بعض المسلمين من الانحراف والجنوح نحو الفساد، إضافة إلى أثر المساجد في تقوية الروابط الأخوية بين المسلمين. ولما كان للمساجد هذه المكانة العظيمة، فقد أصبحت على مدى التاريخ الإسلامي على قمة هرم المؤسسات الدينية، وكلما ازداد تعلق المسلمين بها صلح عليها أمر دينهم ودنياهم. همس بلا علن وليس بمعتدي، حن الفؤاد إلى عبير المسجد والقائمين الراكعين السجاد والذاكرين الخاشعين بروضات محفوفة بالطاهرين العباد. في كل ركن منه يجلس عالم يجلو الرواية من صحيح المسند، وهناك ملهوف يلوذ وساجد متبتل في خلوة المتعبد، ويد هنالك تستغيث تضرعا بكريم لطف الله من سوء اليد. صمت التبتل في أنين تضرع، همس بلا علن وليس بمعتدي، حن الفؤاد الله أكبر صفوة من صفوات، كالماء عذب مورد من موردي، القلب يبكي والدموع شهيدات تجري على خجل لقرب الموعد. اقرأ لترقى ما تشاء. من باب قول النبي صلى الله عليه وسلم في الختام، يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. أشكر الأخ الفاضل جزاه الله خير الجزاء خضر خلف الخالدي الذي بنى هذا الجامع، وأشكر كذلك من وقف هذه البقعة لله جل وعلا، وأقول له: هنيئا لك الأجر. كل صلاة يصليها ما قرأ قارئ ولا تلا تال للقرآن ولا صلى مصلي ولا فعل خير في هذا المسجد أو من هذا المسجد انطلقت أي فكرة أو مشروع إلا كان لك الأجر العظيم والثواب الجزيل من رب العالمين، فهنيئا له الأجر العظيم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله بيتا
بنى الله له بيتا في الجنة. من بنى لله مسجد ولو كمفحص قطاه ولو صغير بنى الله له بيتا في الجنة. فهنيئا للقصور، وهنيئا لك القصور والدور من الذهب والفضة، لبنة من فضة ولبنة من ذهب. وأشكر كذلك جمعية الإحياء التراث الذي ساهمت في إنجاز هذا المشروع بواسطة جمعية الحكمة اليمانية الخيرية، جزاهم الله خيرا، فلهم بصمات كثيرة في هذه المنطقة وفي غيرها من المناطق. حن الفؤاد إلى عبير المسجد. وفي الأخير لا يسعنا بين يدي هذا المشروع المبارك إلا أن نبسط أكف الدعاء سائلين الكريم أن يكتب الأجر الجزيل والثواب المضاعف لمن رفع هذه المنارة التي تهتف بالوحدانية الخالصة لله تبارك وتعالى، متضرعين إلى الله أن يجعلها في ميزان حسناته، وأن يبارك له في ماله وعياله، وأن يمتعه ومن يعول بالصحة والسلامة وراحة البال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وهناك ملهوف يلوذ وساجد متبتل في خلوة المتعبد، ويد هنالك تستغيث